إسماعيل هنية وصاحبنا يونس نقانو حيقول يري إن شاء الله مسجد كامل كو حلوبه هذه عبد الرشيدنا إمام بات كانوا قندون تابو فلسطين ما مغشين قالوا إلي ليش فقو تبيد أي بمباني يلا دعيان بم يلا دعيان يو شواريخ يلا دعيان سو ميدان مغل إلهي ينوو ذا برنو كلين إلهي وبرية إلهي وحل لأنه إله نبك كدول قاد إله بلاي ذا كسوع تكجوجي إله نار تاس إيكو دبكا إيكوشيدين يهود إله كبختي إله يهود الجبي يهود الله جبي يهود الله جبي مجرمين تأسوا كالميسي دولة هاس قال ذي واوين كمديهن الله جبي كل واد الله جبي الله بربري اللهم اجعل تدميرهم في تدميرهم الله كدهو إلهي وحن كبرينا مسجد الأقصى ومسجد كصدحات حرمين كواه وكحرم كمكة حرم كمدينة كان كوحقا ومسجد الأقصى وقال هذا قدس ليلة كويال إن إلهي مسجد كأوحريو إلهو قال هذا قعدت هذا كحري إلهو مسلمين تقعدت هذا أسوعلي نكا عدا إن قول هذا اللي إلهو حماس جوكتا غزك هذا قال ما يسي مجاهدين تا نكا مدح هذا كإسماعيل هنية وصاحبنا يونس نقانو حيقول يري إن شاء الله مسجد كامل كو حلوبه هذه عبد الرشيدنا إمام بس كانوا قندون تابو كسو دعاء إن شاء الله كسو دعاء إله إنه الله أكبر وهل كان إمام كانوا قندون إن شاء الله الله صلى مسجد كاسو حرة وقعدت يهود كبحي هذا نور كبير وإلى جوج مركو صلى ستصلي بنا أبو هناك إن شاء الله تعالى بإذن الله تعالى إلهي سبحانه وتعالى قعدت مسلمين الله كسو عليهم لا وحنا كبرينا بركات عامه